Bonjour mes chers étudiants et étudiantes. On va voir dans la vidéo, Inch'Allah, le programme linéaire à plusieurs variables. Donc, avant de le programme linéaire à plusieurs variables, on va faire un rappel à la vidéo précédente qu'on a déjà donné un programme linéaire à deux variables. D'accord. Donc, on a fait un programme grammation linéaire à deux variables. Je fais une introduction générale, bien sûr, à deux variables. La programmation linéaire à deux variables, je vais faire deux méthodes. La méthode des facteurs rares. La méthode graphique. La méthode graphique, on va le domaine des solutions. Ou le point optimal, on va le deux méthodes. D'accord. Soit méthode des droites parallèles, bien méthode de recensement recensement de sommet. هاد لي دو ميثود تنحتاجوهم الا كنا تنخدمو دو فاريابل. مي الا كنت عندي 3 فاريابل فوق بليس دو 3 فاريابل، اش خصني ندير؟ خصني نخدم لا ميثود دو كوا الجبريك او بيان دو سامبلكس. تنقد باش تبان الورقه مزيان. سي بون. نجي نشوف دابا الا ما كانوش عندي دو فاريابل، عندي 3 د لي فاريابل الفوق، شنو خصني ندير؟ في هذه الحاله نخدم بالبروغراماسيون لينيير. تنخدم تما بروغراماسيون linéaire à plusieurs variables. D'accord. Et où les غنشوفوا هاد لا فيديو مي غنشوفوا فيه la méthode algébrique. هاد la programmation linéaire à plusieurs variables غادي نخدموا بدو ميثود. كاين عندنا la méthode les méthodes de simplex فيها جوج. Soit la méthode algébrique, ou bien méthode des tableaux. Méthode des tableaux. D'accord? C'est bon. Donc, هنا غنشوفوا هاد la méthode في هاد la vidéo. La vidéo suivante إن شاء الله غنشوف فيها هاد la méthode. D'accord. On va voir la présentation de la programmation linéaire en général. Donc, là, programmation. Je vois la programmation linéaire à plusieurs variables. Programmation linéaire à plusieurs variables. Cas général. Donc, maintenant, باش نسميو واحد البروغراماسيون لينيير à plusieurs variables غادي نشوفو كيفاش يتبريزونطا. دونك هنا tout programmation linéaire, tout programme linéaire à n variables et m contraintes peut s'écrire comme suit. Peut s'écrit كما تنعرفوا
la fonction ديالنا في الكا ديال دو فاريابل fonction objectif de variable عندنا la fonction objectif عندنا تكون max ou bien min de z égale à x plus by soit maximiser soit minimiser عندي دو فاريابل دابا ما نخدمش بدو فاريابل دابا غتولي عندي نخدمو بماكس دو زد في بليزيور فاريابل ها كيفاش كتكون max de z égale هادو هما لي كوفيسيون ديالي تيتسموا C1 x1 plus C2 x2 plus C3 x3 plus Cn xn d'accord عندي دابا هنا بليزيور فاريابل عندي n فاريابل هادو هما لي كوفيسيون هادو هما لي زا و بي كوفيسيون وهادو هما لي فاريابل ديالي داكوغ هذا هو الفرق هنا تنخدم غير دو فاريابل هنا تنخدم ب ان فاريابل يقدر يكون عندي بليزيور فاريابل دابا هذه هي لا فونكسيون ديال لا فونكسيون اوبجيكتيف دابا تنخدم لو كا جينيرال داكوغ دابا غادي نشوف لي كونترانت هاد لا فونكسيون اوبجيكتيف سو واحد سيستيم دو كونترانت يكون على هاد الشكل كيكون عندي عاود هنايا ان فاريابل كتكون عندي ان كوفيسيون ان فاريابل دونك يكون عندي a1 1 سي x1 بلوتو بلس a1 2 x2 بلس a1 n كوا xn مال هادي كتكون اصغر من يساوي تنخدم على الماكسيميزاسيون من اش ما باغ اكزومبل نسموها ب هذه هي الكونترانت ديالي دابا في الكا ديال دو فاريابل اش ندير تيكون عندي هنايا باغ نكتب لكم هنايا تيبان تكون عندي باغ اكزومبل 4x بلس 2y مالها صغر من 20 هاد بي ان هي 20 ديالي ولكن هنا ما عنديش دو فاريابل عندي بليزيور فاريابل داكوغ دونك عندي a2 1 x1 plus a2 2 x2 plus a 2n xn داكوغ دونك عندي لي اي غنشوفوهم من بعد وعندي لي جي ديالي عندي لي اي تيمشيو ليا مع ان ليني وعندي لي جي تيمشيو ليا مع نيميرو دو كولون غنديرهم من بعد داكوغ عندي ا ان ان هنايا عندي ان وهنايا عندي ان في اي جي داكوغ هي هادي ا اي جي بلس x1 plus a n2 x2 plus a n xn مالها أصغر من أو يساوي هنايا من b2 هنا أصغر من أو يساوي من bn هذا شناهو هادي إنيكواسيون 1 لي زينيكواسيون ديالي داكوغ هادي دابا باش منتلفوش في لو كا ديالي ديال دو فاريابل كيفاش يكونوا عندي سيستيم دو كونترانت تكون عندي ax بلس by باغ اكزومبل cx ولا نسميوه 2 بلس 3 x داكوغ أصغر من يساوي من 20 أصغر من يساوي من 10 هذه هي لينيكواسيون الاولى ديالي وهذه هي لينيكواسيون الثالثه داكوغ الاولى الثانيه هنا عندي ان كونترانت داكوغ عندي لينيكواسيون الاولى لينيكواسيون الثانيه عندي ان انيكواسيون داكوغ هذا هو غير لو كا جينيرال دابا من بعد نديرو لي زابليكاسيون كلشي هاد السيستيم دي كونترانت ديال بروغراماسيون لينيير بليزيور فاريابل غادي نشرحوه نديرو دي زيكزامبل سوا نكتب هذا على هذا الشكل سوا غادي نكتبو نختصر نديرو ماكس دو زد مالا ايغال عندي هنايا شنو عندي في لي كونترانت عندي C1 C2 C3 دونك لا صوم ديالها من 1 ل n مالا لا صوم ديالها
ديال 6G غادي نسميوها G سي ان سي دو سي حتى ان هي 6G اكس جي. داكوغ. هنا هادي هي الفونكسيون ماكسيميزاسيون ديال الفونكسيون اوبجيكتيف. هادي هي هادي غير هنا جمعتهم. داكوغ. انا درت لا الصوم ديالهم. دابا هاد لا فونكسيون اوبجيكتيف سو واحد سيستيم دو كونترانت كيفاش يكون على شكل اش. عندي A11 داكوغ. عندي x1 هادو كاملين تا هما غنجمعهم غنسمي لا الصوم ديالاش من ج ايكال 1 حتى لاش حتى ان اللي هي هادي مالا ديالاش دو ا اي جي. ا اي جي هنا اي جي هي 1 قرنا هادشي في ستاتيستيك مالا اصغر من او يساوي من بي اي. داكوغ. هذا هو لي كونترانت ديالي كاملين. داكوغ. عندي A1 هي ها اي جي. عندي A1 هنا اي جي عندي هي ايكال 1 هنايا. داكوغ. هادو لي كونترانت كاملين جمعتهم في هادي حتى لهنا مزيان. دابا عندي شنو اخر اكس جي ان لي زيكس. داكوغ. هاد لي اكس جي مالهم اكس جي مالهم خصهم يكونوا كبر او يساوي من الزيرو افيك bien sûr g égale à 1 jusqu'à n. وهنايا تا هنايا i égale à 1 jusqu'à n. داكوغ. دابا غنمشيو نكتبو هاد السيستيم ديال ليكواسيون ديالنا ولا غنكتبو البروغراماسيون لينيير ديالنا سو فورم ماتريسيال. داكوغ. نكتبو سو فورم ماتريسيال. دابا ملي تندويو على سو فورم ماتريسيال كيفاش غنكون عندنا في الاول ماكس دو زد ديالنا هي هادي درنا في الاول. دابا نردها سو فورم ماتريسيال. دونك شنو اللي عندي هي ماكس دو كوا دو زد ايكال شنو عندي هي 7 اكس افيك 7 شنو هي 7 هي سي 1 سي 2 سي ان اللي هي هادي سي 1 سي 2 سي 3 سي ان و اكس هي اكس 1 اكس 2 اكس ان اللي هي هاد لي زيكس اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس 4 اتسيتيرا. داكوغ. داكوغ. هادي هي لا فونكسيون اوبجيكتيف sous forme matricielle. ده يبان مزيان. دونك دابا شنو بقى لي سيستيم دي كونترانت. كيفاش خصو يكون عندي سيستيم دي كونترانت. سيستيم دي كونترانت هو ا اكس inférieur ou égal à b avec a. شنو هي a هي a11 jusqu'à an1 ou bien a1n jusqu'à ann. هي هادي a هي هادي هاد لي كوفيسيون. داكوغ. هادو هما لي كوفيسيون ديالي لي ا هي a و x هي هادي ديجا خرجتها. داكوغ. دونك دابا بي شنو هي بي ايكال اش هي بي ان بي دو جوسكا بي ام هي هادي ام. داكوغ. هادي هي بي هي عندي سو فورم ماتريسيال. دونك اي اكس بيان سور انفيريور ايكال ا زيرو. هادي هي ليكريتور ماتريسيال ديال البروغرام لينيير ا بليزيور فاريابل. داكوغ. دونك je récapitule باش نفهم. l'écriture de واحد البروغرام لينيير تكون على شكل max de quoi de z égale c1 x1 plus c2 x2 plus cn xn sous le système des contraintes suivantes.
A1, 1, x1 plus jusqu'à A1n xn inférieur ou égal à B1. Une équation 1. Deuxièmement, A2, 1, x1 plus jusqu'à A2n xn inférieur ou égal à B2. Une équation 2. D'accord? C'est un système de contraintes en général. Tel h an1 x1 jusqu'à h plus an xn inférieur ou égal à bn n. D'accord? Ou bien qui تكتب هكا ولا كي تكتب هكا. D'accord? Max de z égale h c g x g g égale 1 jusqu'à n. هذه هي هذه. D'accord? هذه هي هذه la même chose. Et هاد les contraintes هادو هاد le système de contraintes مالو هو هذا la somme de AIG XG مالا inférieur من BI. هذا كامل هو هذا جمعيتو كامل système de contraintes XG مالا كبر من أو يساوي 0 avec G égale à 1 jusqu'à N I égale à 1 jusqu'à N. D'accord? Même écriture des programmes linéaires à plusieurs variables. D'abord, نكتبو sous forme matricielle. Sous forme matricielle, il y a max de z égale 7x sous les contraintes les hommes ax inférieur ou égal à bx supérieur à 0. هادو عرفناهم مش فهمناهم. Donc هذا وهذا c'est la même chose. D'accord? وهذا non هذه بوحدها. هذه وهذه وهذه c'est la même chose. D'accord? Bon. D'abord, غنمشيو démarche de la méthode de simplex. أول حاجة كيكون عندي الديبي يكون عندي لي كونترانت ديالي. ابخي من لي كونترانت نخرج واحد البروغرام لينيير سو فورم كانونيك. هاد لو بروغرام سو فورم كانونيك هو هذا هو اكزامبل هو 2x1 plus x2 plus 3x3 inférieur ou égal à 20 x1 plus 2x2 plus x3 inférieur ou égal à 10. D'accord? Des programmes linéaires sous forme canonique. من بعد ندير la mise en sous forme standard du programme linéaire. C'est-à-dire شنو واش كنقول لكم في دو فاريابل كتكون عندي لين ايكواسيون تنردها سو فورم ديكواسيون. دابا عندي بروغرام لا ميم شوز سو فورم كانونيك غنردها لواحد سو فورم ستاندار اللي هي نردها بحال هكا ترجع عندي بحال دي زيكواسيون نردها بايكال. ابخي غنمشي ندير لو كالكول دون سوليسيون ادميسيبل. نشوف واحد سوليسيون ديالي ادميسيبل. calcul d'une solution admissible ou la réalisable. admissible initiale. من بعد ملي تنشوف هاد لا سوليسيون ادميسيبل صافي تنقول الا كانت عندي هاد لا سوليسيون راه اوبتيمال كنت عندي اوبتيمال. إذا كانت وي تنقول ساليتي. سينو اش كندير تنرجع تندير الكالكول ديال سوليسيون ميور ولا اميليورونت. كالكول دون
solution améliorante. داكوغ، هذا هو الديمارش ديالي. الا كان هنايا ملي تنقول نو، تنقول لك تيكون عندي واحد، تنقول هنا نو، تنقول كو عندي واحد السيستيم انكومباتيبل، ستادير ما عنده تا سوليسيون، يعني عندي شي مشكله. شنو خصني ندير؟ خصني نعاود ندير واحد الكالكول ديال واحد سوليسيون اميليورونت. حنا نديرو اكزامبل وغادي نشوفو كل حاجه بوحدها فاش درنا كامل. دونك دابا درت غير الكالكول ou bien la démarche ou bien la forme ديال programme linéaire à plusieurs variables en général. شفنا كيفاش يتكتب سو فورم ماتريسيال ولا لا فورم العاديه. شفنا الديمارش ديال لا ميثود دو لا دو سامبلكس اللي غادي تهمنا في هذا الكور كامل، في هذا الشابيتر بليطو. دابا اش نشوفو الالغوريثم دو سامبلكس باغ دو ميثود. غادي نبداو بلا ميثود الاولى. دونك انا تنكتب لكم، تنشرح لكم وتنكتب لكم الكور او ميم طون. دونك الغوريثم دو سامبلكس. هذا الالغوريثم دو سامبلكس فيه جوج ديجا قلتهم، فيه ميثود الجبريك وفيه ميثود دي طابلو. داكوغ، دابا حنا نخدمو على هادي. داكوغ، دابا نديرو اكزامبل، نديرو واحد الاكزامبل ونشوفو كيفاش نخدمو بهاد لا ميثود الجبريك. داكوغ، اكزامبل ديما جا نخدمو في لا ميثود الجبريك. داكوغ، دونك نخليو الديمارش ديالنا هنايا وحده هنا نخدمو به. مي ابخي نحطو واحد بروغرام لينيير سو فورم كانونيك max de z égale à 7x plus 5y sous les contraintes 4x plus 3y inférieur ou égal à 240, 2x plus y inférieur ou égal à 100, y inférieur ou égal à 60, avec x, y supérieur ou égal à 0. Donc, le programme ديالي linéaire sous forme canonique. D'abord, on sous forme standard. Donc, forme standard. Dire forme standard. La forme standard, il s'agit de quoi? De transformer toute une équation qui met le comme en quoi? En équation pour introduire de nouvelles variables. D'accord? On dit par exemple, il dit 4x plus 3y voilà, inférieur ou égal à 240. هذه أنا ردها sous forme standard. Donc عندي 4x plus 3y مالها égal à 240. ولكن أنا باش عارفها كتساوي 240 ما عارفش. دونك داكشي علاش تنزيد واحد الفاريابل هنايا دي فاريابل ديت فاريابل ديكار. دي فاريابل ديكار هنا ما عرفتش انا. دونك تنزيد ولا تنقص واحد ل هنايا لا فونكسيون الاولى ديالي ليكواسيون الاولى نسميها او ان. داكوغ، نجيو ليكواسيون الثانيه 2x بلس y انفيريور او ايكال 100 حتى هي غادي نحط لها 2x بلس y بلس او2 داكوغ ايكال 100. هادو هما لي فاريابل ديكار اللي تنزيد باش نجيب ليغاليتي هنايا باش نردها سو فورم ستاندار. دابا عندي لينيكواسيون الثالثه نردها سو فورم ديكواسيون بلس او 3 داكوغ ايكال ا كوا ا 60. دابا رديتها سو فورم ستاندار. دابا شنو ليطاب الثاني؟ سوا هكا
هاد ليكريتور الاولى فين هي؟ هادي ديال ليكريتور ديالي الاولى، داكوغ، هي هادي، هي هادي ديال ليكريتور ديالي، او بيان نردها سو فور ماتريسيال، او بيان ليكريتور ماتريسيال فين هي دايره معاك، المهم معرفتش فين حطيتها، او بيان سو فور ماتريسيال، المهم انا نكتبوها هنايا سو فور ماتريسيال ماكس دو زد ايكال هي اش، عندي زد ديالي هي هادي، داكوغ، دونك غادي نحطها هي 7 5 كوا 0 0 0. هنايا راه بحال اللي ملي تنردها سو فورم ستاندار، هاد الزد بحال تنزيد بلوس او 1 بلوس او 2 بلوس او 3، ولكن لي كوفيسيون ديالهم هنايا هما زيرو، داكشي علاش نحط انايا زيرو بلا ما نكتبهم هنايا، داكوغ. دونك دابا غنرد هادو سو فورم ماتريسيال. الأ ديالنا قبيل اللي كتبنا، نقلب على هاديك الورقة القبيل، هي دابا عندي ليكريتور ماتريسيال، عندي لي زا ديالي شنو هما هادو، هادي هي أ، هي هادي. دابا غادي نخرج لي كوفيسيون ديالي، لي كوفيسيون شنو هما؟ هي 4، ها هي 3، شنو في هادي؟ هادي خليهم بلاتي، غادي نخرج لي ديال اكس و ايكغيك 2 1، اكس هنايا 0 0، ايكغيك عندي الكوفيسيون ديالها هي 1، داكوغ. دابا هاد الأ كتقسم لي لجوج، دو بلوك دو ماتريس، صافي. الثانيه شنو هي؟ عندي او 1 او 2 او 3، دونك او 1 شحال فيها؟ هي 1، نعطيو الكوفيسيون ديال 1، وشحال عندي او 2؟ شنو قلنا؟ او 2 او 3 شحال؟ 0 0، ما كاينين لياش، داكوغ. عندي او 2 هنايا، دونك او 1 0 او 2 1 او 3 ما كاينش، هي 0. عندي هنا او 3 هني، او 1 شحال؟ 0 0 1، داكوغ. هنا خرجت الماتريس ديالي ا. دابا هذا نسميو هذا دي، نقول لكم علاش كل واحد سميتو هكا، وهذا بي. هادو هما لي فاريابل كيتسماو لي فاريابل دو كوا؟ دو باز. وهادو هما لي فاريابل اور باز، اور باز. شحال عندي دابا؟ خرجت الأ، دابا شنو بقى لي؟ دابا خصني نخرج الإكس، داكوغ، خصني نخرج بي، داكوغ. دابا نخرج الإكس، إكس ديالي شحال كتساوي؟ إكس ديالي هي إكس و إيكغيك، لي فاريابل أور باز ديما تيساويو زيرو. الإكس و إيكغيك ديالي مشات كتساوي زيرو، غنقولكم علاش، حنا نقلب الورقة ونقولكم علاش. دونك بقى لينا ياش أو 1 أو 2 أو 3، داكوغ. هاد وعندي هنا إكس و إيكغيك، دونك عندي إكس إيكغيك أو 1 أو 2 أو 3، هادو هما لي فاريابل ديالي. عندي إيكال اش إيكال بي اللي هي هادي، نردها راه إيكال رديتها سو فورم ستاندار، مبقاش عندي سو فورم كانونيك، داكوغ. شحال كتساوي ليا؟ عندي 240، هاهي نخرج بي ديالي، بي هي اللي قلت لكم هي هادي، بي هي هادي، سون دي زيكواسيون. دونك تولي عندي هي 240 100 60. اي بون دابا مزيان. دابا انا خرجت ليكريتور ديالي ماتريسيال ديال اش؟ ديال هاد البروغرام لينيير ا بليزيور فاريابل. دابا نشوفو اون جينيرال شنو هي لا سوليسيون ادميسيبل ديال هاد البروغرام لينيير. دونك لا بروميير ايتاب باش نخرجوا واحد لا سوليسيون اوبتيمال هي نسوبوزيو كو زد لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالي اي نول ايكال ا زيرو. دونك لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالي كتساوي زيرو، دونك عندي هنايا هادي ايكال ا زيرو، دونك 7 x plus 5 y égale à 0. باش تكون عندي هاد z égale à 0، دونك x y مالو seront nul égale à 0. دابا نخرج البروغرام لينيير ستاندار ديالي. شنو هو البروغرام لينيير ستاندار ديالي؟ هو هادو هو بروغرام اللي نعاود نكتبو هنايا ولا بلا ما نكتبو هنايا. دابا البروغرام لينيير ستاندار. دابا هاد البروغرام لينيير ستاندار عندي زد
عندي x égale à 0 y égale à 0 دونك هادو مشاو هادي 0 0 0 0 0 بقات لي E1 E2 بقات لي E1 E2 E3 هادو هما اللي يتسموا كوا les coefficients ou bien les variables de base. D'accord? X, Y égale à 0 sont des variables hors base. Donc la solution de base réalisable égale à quoi? Il y a 0, 0, 240, 100 et 60. D'accord? Il y a la solution optimale de l'eau. On dit une remarque. Si B est supérieur ou égal à 0, B l'NDI matrice, alors une solution réalisable évidente sera d'annuler les variables de décision, les variables de décision et d'effectuer les coefficients de deux nombres des coefficients de nombres ou variable d'écart. Donc, je nous d'abord dit هذه égale à 0 وهذه égale à 0. Donc, z égale à 0. Donc, la démarche كنا شفنا que la solution optimale إلا لقيناها تنقولوا سالينا ما لقيناهاش نرجعوا لواحد la solution améliorante. انا لقيت زد ايكال ا 0 دونك خصني نقلب على واحد لا سوليسيون اميليورونت حيت انا بغيت ماكسيميزي وما يمكنش نقول كو راه هذه هي لا سوليسيون اوبتيمال. فوقاش نقول لا سوليسيون اوبتيمال حتى تلقى زد ايكال باغ اكزومبل موان ا اكس موان بي واي حتى ما يبقاوش هاد الكوفيسيون بالبليس. عاد تنقول كو هاد الكوفيسيون ما خصهمش يبقاو بالبليس. عاد تنقول كو هذه هي لا سوليسيون اوبتيمال ديالي. داكوغ دابا la première étape, première interaction de simplex, première interaction de simplex, il y a on dit z égale 7x plus 5y. d'abord je غندير دابا غنشد x و y مالهم غادي نشوف ان ماكسيميزي وحده لو ماكسيموم بوسيبل. ولكن شكون فيهم اللي غنماكسيميزي؟ كنمشي نشوف اللي عندها الكويفيسيون ديالها كبير هي اللي تندير ليها الماكسيموم. تنشوف نعطيها الماكسيموم بوسيبل. داكوغ دونك ملي تنعطيها الماكسيموم بوسيبل تنجي تنعوض في الكويفيسيون ديالي نرجع البروغرام لينيير ديالي الاول. دونك عندي x max de x y égale à 0. هنا هي لا فالور اللي غادي نعطي ل x لا فالور ماكسيمال اللي خصني نعطي ل x. x دابا شنو كتسمى؟ x كتسمى عندي هي فاريابل تسمى الفاريابل اونطرونت. هذا هو الفاريابل اونطرونت ديالي. داكوغ هذا هو الفاريابل اونطرونت. دونك باش نكالكولي هاد لا فالور ديال زد ديال اكس بلوتو اللي نعطيها الماكسيموم
شنو خصني ندير؟ خصني نرجع لاش البلان البروغرام لينيير ستاندار ديالي الاول. البروغرام لينيير هو هذا. غادي نخرج ال E1 نعطيه ورقه اخرى باش نبقاو. E1 ديالي هنايا شحال كتساوي؟ نخرج هاد لي فاريابل صافي. هادو هما لي فاريابل ديالي دو باز نخرجهم. ديما تنخرج لي فاريابل دو باز 240 موان نردو 4 اكس لهاد الجهه موان 3 زيكريك E2 E3 شحال كتساوي ليا هي 100 موان 2 اكس موان يكغيك نردو كلشي لهاد الجهه ايكال 60 موان يكغيك. دابا هادو هما لي فاريابل ديالي. شنو قلت هنا؟ راه تبقى لي هادي شنو المناطي هادي ولا هادي؟ دونك هادي غتبقى لي y ايكال 0. هادي هي علاش خدام الفاريابل اون 30 هي اللي عندها الكوفيسيون كبير. دابا اش غندير؟ عندي y ايكال 0 دونك مشات هادي مشات هادي مشات هادي تبقى لي لي كوفيسيون ديالي 1 و 2 و 3 ايكال اش هادشي. داكوغ اور هاد لي كوفيسيون مالهم خصهم يكونوا بوزيتيف. دونك ملي تنقول كو هاد لي كوفيسيون خصهم يكونوا بوزيتيف دونك تنهضر على كو 240 موان 4 اكس خصها تكون كبر من الزيرو. 100 موان 2 اكس خصها تكبر من الزيرو. 60 بيان سور راه كبر من الزيرو. داكوغ دابا شنو هي لا فالور باش تكون عندي هادي كبر من الزيرو؟ الا قلت هادي كبر من الزيرو خصها تكون اش 60 انفيريور او ايكال اش بليطو اكس انفيريور او ايكال 60. ما خصهاش اكس تفوت ليا 60 هنايا باش تكون هادي كبر من الزيرو. داكوغ 4 60 شحال 240 يمشي 40 ناقص 240 زيرو. ما خصهاش تفوت 60 هنايا شحال؟ هنا اكس انفيريور او ايكال 50. عندي باش ما تفوت لياش اكس 50 و 60 و اكس 60. دونك عندي شنو هي لا فالور اللي غنختار؟ الماكسيمال اللي غنختار الاكس 60 ولا 50. دونك نختار 50 حيت عندي اكس ما خصهاش تفوت 60 و اكس ما خصهاش تفوت 50. دونك ما خصهاش توصل تفوت 50 باش توصل 60 اصلا ما عمرها توصل 60. دونك اكس ايكال واش 50. دونك سي x égale à 50, donc alors quoi E1 égale H. Tu l'as dit moins 4 fois 50, donc E1 égale à 40. عندي ناقص 4 في 50 هي 200 240 ناقص 200 هي 40. E2 ندوزو E2 égale 100 100 هي 0 100 moins 2 fois 50 égale à 0. d'accord. ملي خرجت هذا ولا عندي زيرو هذا هو اللي تيتسمى الفاريابل كيتسمى فاريابل سورطونط. هذا هو يتسمى الفاريابل سورطونط. هذا ولا نول. دونك لا فاريابل او 2 المهم هذا النول اللي هو اش الفاريابل سورطونط. دو لا نوفي سوليسيون دابا دو باز اميليورون شناهي دابا ساليت مع لا سوليسيون الاولى عطاتني زد ايكال اش زد كتبان زد ايكال ا زيرو. هذه الاولى. دابا نشوفوا زد شحال كتساوي في لا سوليسيون اميليورون ديالي. ملي خرجت واحد الفاريابل درت واحد الفاريابل اون 30 اللي هو اكس وما عطيتو الماكسيموم ماكسيميزيتو وصل ل 50. دابا نشوف زد شحال كتساوي. عندي ايكغيك ايكال ا زيرو او 2 ايكال ا زيرو. هادو هما لي فاريابل اور باز Les variables de base, x égale à 50, E1 égale à 40, E2 égale à 60. Donc, la solution réalisable d'IA optimale est 0, 0, 50, 40. Donc, on dit E1 plutôt au 3, on dit E2 est 0 et E3 est 60. D'accord? Bon, Z, chaque fois on dit Z d'abord. Z. زد تولي كتساوي هي 7 فوا اش 50 فوا 50 اللي هي شحال؟ عطيني هي 350. علاش؟ حيت y عندي هي 0 حيت عندي زد ايكال شحال؟ هي 7 اكس بلس 5 y. هادي نول بقات لي هادي. داكوغ. دابا لا كيسيون كي سو بوز سيت سوليسيون ايتيل اوبتيمال بور. باش نشوف هاد لا سوليسيون نرجعو للديمارش ديالنا فينا هو هذا هو الديمارش.
باش نقول كو هاد لا سوليسيون راه اوبتيمال، هاد الزيد هادي ديالي لقيت راه اوبتيمال، خصني اش نيكسبريمي توجور. دابا خلينا هادي ساليناها، خلينا من هادي نقلبوا هادي دابا il faut quoi il faut exprimer quoi z en fonction de quoi, des variables hors base اللي هما عندي هي y و e2. نexprimer z en fonction ديال هاد لي فاريابل، ديما تنexprimer z en fonction des variables hors base حتى فوقاش نحبس، فوقاش ما تنديرش لي سوليسيون اميليورونت، ملي تلقى z كلشي لي كوفيسيون عندي نيجاتيف. داكوغ بالموان. دابا غنشوف نحسب الزيد اون فونكسيون ديال هادو، وغنشوف واش لي كوفيسيون ديالي كاملين بالموان ولا باقي شي واحد. الا لقيت شي واحد بالبوزيتيف غنردو هو الفاريابل اون 30. داكوغ، وغادي نعاود نخرج عاوتاني لا سوليسيون اميليورونت. داكوغ سي بون. دابا عندي نرجعو لفين هي ديك الورقه، هذه هي زيد. تيبان عندي او 2 ديالي لي فالور، عندي او 2 ايغال 100 موان 2 اكس موان ايغريك، و ايغريك شحال كتساوي عندي ايغريك؟ عندي اكس، عندي اكس ايغال 50 موان كوا ايغريك سور 2 صافي، هادي كتساوي 0. دونك خصني نخرج منها اكس سور 2 موان او 2 سور 2. داكوغ، نخليها هادي ونخرج اكس، نخليها هادي او 2 نخليها هادي. علاش هادي قلت لكم كتساوي 0؟ حيت هي الفاريابل سورطونت الجديد ديالي، خصني اكسبريمي به اكس زد بلوتو. داكوغ، دابا نمشيو نشوفو زد. عندي اكس ديالي نشوفو نعوضها في زد. دابا عندي زد شحال كتساوي؟ يا دابا نمشيو ديما الفاريابل ديالي سورطونت جديد تنكسبريمي به زد. انا خرجته، ومن من هاد الفاريابل نخرج اكس. داكوغ، هاد الفاريابل خرجت به اكس، دونك 7 اكس بلس 5 ايغريك ايغال هي 7 عامل. نعوض اكس بالقيمه ديالها هي 50 موان ايغريك سور 2 موان او 2 سور 2 بلس 5 ايغريك. داكوغ، دونك ايغال دابا زد ديما تنقيمها على زد، كتبان مزيان. دونك زيد شحال كتساوي؟ هي 350 7 في 50 موان 7 على 2 موان 7 سور 2 7 سور 2 ايغريك بلس او 2 موان بلوتو او 2 سور 2 بلس 5 ايغريك ايغال هي 350 موان ناقص هادي زائد هادي هي 3 على 2 زائد 3 على 2 ايغريك ناقص 7 على 2 او 2. هادي هي زد. حنا اكسبريميت زد اون فونكسيون ديال الفاريابل سورطونت. خرجت اكس من الفاريابل سورطونت الجديد ديالي وعوضتها في زد. دابا شنو هذا بالموان؟ هذا كونستانت، بقى لي واحد الكوفيسيون عندي هنايا ها هو 3 على 2. دونك لا سول فاريابل ديالي اون 30 هو ايغريك. دابا نمشي نشوف لا فالور ماكسيمال اللي خصني نعطي الماكس ديال ايغريك. نماكسيميزي ايغريك حيت باقا عندي بالبلوس. كون لقيت هنايا الموان صافي تنقول لا سوليسيون اوبتيمال ديالي هي لقيت به، هي ديك 350 هي زد ايغال 350. ولكن مازال باقي خصني نعوض حيت عندي هذا بالبلوس. داكوغ، دابا عندي اكس شحال كتساوي؟ عندي اكس ايغال 50 موان y sur 2 moins e2 sur 2. عندي e1 شحال؟ e1 عندي e3. هاد e علاش ما درتش e2؟ حيت هو السورطونت، غادي ندير غير لي فاريابل دو باز. هي 240 moins 4x moins 3y égal 60 moins y. دابا شنو عندي x ها هي، وعندي e1 ها هي، وعندي e3 ها هي. اور
E2 égale à 0. ديما تنخدم الفاريابل سورتونت اللي التالي ديالي اخر فاريابل خرجت. داكوغ عندي هذا زيرو مشى، عندي دونك عندي هنايا 240. دابا شنو غادي نعوض اكس بالقيمه ديالها في هادو. داكوغ دابا شنو خصني ايكغيك، هذا مشى للزيرو، غتولي عندي اكس ايكال 50 موان ايكغيك سور 2. دابا تنخرج ايكغيك، غادي تولي عندي او 1 الا عوضت اكس هنايا انا ديجا حسبتها ايكال 40 موان ايكغيك. داكوغ ولا عوضت او 3 كتبقى لي هي ايكال 60 موان ايكغيك. داكوغ دابا مال هادو، دابا هادو لي كوفيسيون كاملين راه ديما عندي كبر من الزيرو او يساوي زيرو. باش يكون هذا كبر من او يساوي زيرو خصها تكون عندي ايكغيك مالها اصغر من او يساوي من 100. صافي 100 على جوج هي 50. داكوغ باش يكون عندي هذا اكبر من الزيرو وهذا اكبر من الزيرو وهذا اكبر من الزيرو كيما درنا في قبل. الثانيه خصها تكون عندي ايكغيك اكبر من او يساوي 40 و ايكغيك صغر بليطو او يساوي 60. دونك 140 60 اصغر ديما تنختار الصغير. ملي ما تفوتليش 40 ما يمكنش توصل ل 60 ما يمكنش توصل ل 100. داكوغ اش عندي هنايا؟ عندي 100 عندي 60 وعندي 40. هي صغيره من هذه ما يمكنش توصل لهذه وتوصل لهذه. دونك نمشيو هذا ويبقى لي ايكغيك ايكال 40. هذه هي لا فالور ماكسيمال اللي نقدر نعطي لايكغيك. داكوغ دابا غنمشيو نديرو لا ميم ديمارش ونشوفو نعوضو في زد ونشوفو لا سوليسيون اوبتيمال ديالنا ونشوفو واش باقي غادي ندير واحد لا سوليسيون اميليورونط ولا لا. داكوغ دابا دابا عندي هذا. دابا خرجت لي سوليسيون ديالي. دونك y égale à 40 x donc alors x égale اش تعطيني هي 30. نعوض e1 égale 40 moins 40 0. هذا هو الفاريابل سورتونت الجديد ديالي. دونك اشنو غندير دابا؟ او 3 شحال غادي يعطيني؟ او 3 égale à 20. هادو هما دابا شنو هما لي نوفيل فاريابل دو باز؟ y égale à 40 x égale à 30 et e3 égale à 20. هادو هما لي نوفيل variables de base. Les variables entrantes, sortantes plutôt, hors base, هو E1 et E3 E2 plutôt. هذا هو اللي خرج لي دابا وهذاك E2 خرج لي قبيل. دونك دابا نمشيو Z شحال كتساوي؟ هي 7x plus 5y. دابا غنعوض في y. دونك هي 5 fois 40 كتعطيني شحال؟ تعطيني plutôt 7 fois 30 plus 5 fois 40 égale 410. دابا نشوفو هاد لا سوليسيون هادي ايتي لوبتيمال. هاد لا سوليسيون باش غنعرف كاينه طريقه وحده باش نعرف. داكوغ غادي نمشي نخرج الزد ديالي. غنمشي نخرج دابا ايكغيك مناش نخرج ايكغيك من او1 من هادي. داكوغ عندي او1 عندي شحال؟ غادي نخرج منها نخرج منه ايكغيك وغنشوف شحال يعطيني. دونك عندي او1 ايكال هي 40. دابا قبيل كون عوضت هنايا شحال عطاتني؟ او1 شحال؟ ايكال هي 40 موان ايكغيك بلوس 2 او2. انا هنايا ما دزتهاش حيت كتساوي زيرو مشات. دونك كتبقى لي او1 ايكال 40 موان ايكغيك بلوس 2 او2. داكوغ سي بون. دابا نخرج منو ايكغيك. دونك ايكغيك ايكال 40 موان او1 بلوس 2 او2. غير عوض رديت هادي هنا ورديت هادي هنايا بقى لي هذا دو. الزد ديالي شحال كتساوي؟ دابا رجع الزد ديالي هي 410. دابا خرجتها نحسب لكم ديريكت. داكوغ ناقص 3 على 2 او1 داكوغ موان 1 sur 2 او2. تنعوض دابا في y صافي. دونك
شنو عندي هنايا؟ عندي لي كوفيسيون مالهم سون نيجاتيف. عندي هذا بالموان وهذا بالموان. دونك لو كوفيسيون E1, E2 étant les coefficients 1 et 2 étant strictement négatifs. Donc on ne peut plus augmenter. Mais cherche à augmenter la valeur de z. Donc la dernière solution, donc qui va être donc la dernière solution de base calculée est optimale. X égale 30, y égale à 40, z égale à 410. Dire la solution optimale par la méthode algébrique. D'abord, la vidéo suivante, la méthode des tableaux. On va la même solution, on va faire un exemple pour la méthode des tableaux.